السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم يا رب ان شاء الله. تجهيزات العيد محتاجة وقت، ولو احنا بقى ما عندناش وقت هنعمل ايه؟ نعمل حاجة سريعة هتفرق معانا جدا بمنتهى الامانة في الترطيب، في التنعيم، في شوية في التفتيح. حاجة بسيطة جدا هنحطها كده على ايدينا، ومجرد ما ندلك كده شوية نغسل ايدينا هنلاقي فيه فرق كبير جدا. ممكن نحطها على اي مكان في جسمنا زي ما احنا عايزين، ممكن كمان للوش، مفيش اي مشاكل، جميلة جدا جدا. وانا عن نفسي لازم كده بالليل بعد ما بخلص شغل المطبخ اعمل حاجة كده، اي حاجة لايديا، علشان طبعا طول اليوم كستات بيوت يعني ايدينا دي بتكون متبهدلة جدا. كل اللي هنحتاجه النهاردة مش الموز، لا، قشر الموز. فاحنا هنقشر الموزة وندي الموزة لحد من الولاد ياكلها، ونستعمل القشر فقط، يعني قطعة او قطعتين كفاية جدا. مع الموز النهاردة هحتاج لحوالي نص معلقة صغيرة من الزبادي اللي هو اليوجرت، ولو ما عندنا الزبادي نقدر نستعمل اللي هو اللبن الروب على قشرة الموزة كده على طول. هي مش وصفة ولا أكلة، يعني هي حاجة كده سريعة جدا. هبتدي احط كده حتة الزبادي اللي عندي. بالنسبة للناس اللي بيشتروا الزبادي البلدي يقدروا ياخدوا الوش بتاعه، برضو بيكون كويس جدا. ودلوقتي حطيت ربع معلقة صغيرة من البيكنج صودا او الكربونات، شايفين كده 3 حاجات على بعض. وابتدي ادلك المكان اللي انا عايزاه تدليك كده بشكل دائري. تعالوا نقول تاني حطينا ايه. قشرة الموزة حطينا عليها معلقة صغيرة او نص معلقة صغيرة من الزبادي، عليها ربع معلقة صغيرة او على طرف المعلقة من البيكنج صودا او الكربونات، وابتدي ادلك كويس جدا. طبعا كف الايد من الحاجات برضو اللي بتكرمش من كتر المية والصابون والتنظيف، يعني الله يعين والله ستات البيوت. يعني مهما حافظتي على ايديكي ومهما لبستي اي جوانتي او اي حاجة برضو لازم يبقى فيه ضرر. وانا بكلم ستات البيوت لان احنا ملناش غير بعض، ونقعد نتكلم بعض كده حاسين ببعض. شايفين كده هقعد اعصر فيها بقى لحد ما ايه، ما اخليها تعترف. شايفين خلاص كده. مش لازم ان انا اسيبها، لكن لو انت عندك يعني 5 دقايق كده تسيبيها مفيش مشكلة، وعلى طول تغسلي ايديكي، يعني فورا هتلاقي فيه فرق. وطبعا بقيت قشر الموز التاني ده احط شوية على وشي وشوية على ممكن على الاماكن الغامقة، على الكوع، على الركبة، بيفرق جدا. طبعا بالمداومة الحاجات الطبيعية بتحتاج مننا اللي احنا دايما نعملها. ودلوقتي خلاص بنشف، وبعد التنشيف على طول هيجي دور الترطيب. لازم نرطب ايدينا باي حاجة عندك، يعني شوفوا بقى اي حاجة. انا عندي هنا جل الصبار، وعندي كريم جونسون كده كنت جايباه من مصر، بحبه جدا، يعني بيفكرني بايام زمان قوي، فهحط منه دلوقتي. اي حاجة عندك تقدري تحطيها. وخلاص كده خلصنا. اتمنى ان شاء الله الفيديو النهارده يكون عجبكم، وعيد سعيد. وقوموا يلا جربوا على طول الوصفه بتاعت النهارده، وارجعوا اكتبوا لي في التعليقات الحمد لله الوصفه جميله. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو تاني، ومع السلامه.